لا فيديو لا، لا بس انه صورة عن مقابلة. اليوم نحن بالنسبة لنازحين اليوم عم نمارس الانتخابات التمهيدية لمؤتمر ستار للبلديات. اليوم نحن بالنسبة لنا كنازحين اليوم عم نقوم بواجبنا وعم ننظم حالنا كعملنا كمشروعنا اليوم الأمة الديمقراطية. هاي رسالة عم نوجهها للدولة التركية الفاشية. هاي خطوة إيجابية لشمال وشرق سوريا، هي الانتخابات، انتخابات تمهيدية للبلديات. نحن بدنا نضل صامدين ونقاوم مشان نكفي مشروع الأمة الديمقراطية. ورغم المعاناة اللي عم نعيشها نحن كمهجرين رح نضل نقاوم صامدين لآخر رمق حتى نحقق المساواة والعدل بشمال وشرق سوريا. بنحب كمان هاي الانتخابات اللي عم نسويها رسالة للدولة التركية الفاشية. نحن عم نقوم بواجبنا وبعملنا وعم ننظم حالنا بحالنا. بدنا نضل نقاوم ونضل حتى نرجع على راس العين، ونحن بلدنا ما لنا تاركينا. بدنا نضل نقاوم ونحارب لآخر نفس.